السلام عليكم. هذا الفيديو الرابع غيكون في الكور ديال البيوشيمي ستركتورال، بالضبط في لي زاسيد اميني بيبتيد بروتيين. الوغ كنا وقفنا عند لي نوطاسيون، عند هضرنا على ستيريوشيميك اسيد الفا امينو. قلنا دابا غنشوفو لي دو ستيريو ايزومير دو كونفيغوراسيون. غنشوفو دي اسيد اميني اي ال اسيد اميني. دونك نوطاسيون دي ال، هذا سي ان دي اسيد اميني. علاش دي اسيد اميني؟ حيت لا فونكسيون امين كاينه في لا دغوات، كاينه هنا في اليمين. ال اسيد اميني حيت لا فونكسيون امين NH2 هاد لا فونكسيون كاينه في لاكوش ليفت بلونجلي. هادشي علاش جات التسمية ديال ال هنا دي. وكاينه حتى نشوفو في البوفوار روتاتوار، غادي نشوفو ديكستروجير اي ليفوجير. الوغ هنا قلنا دي اسيد اميني، علاش؟ حيت كاين لا فونكسيون امين هنا في دي، هنا لا بوزيسيون في ال gauche. En règle générale, les acides aminés présents dans les protéines naturelles appartiennent à la série L. En général, les acides aminés qui كونوا les protéines naturelles généralement كونوا هما عندهم la série L. NH2 كتكون في la gauche. Mais on peut trouver des acides aminés de configuration D dans certains produits naturels. بحال les antibiotiques peptidiques كنلقاو فيهم les acides aminés اللي عندهم configuration D. La fonction amine كاينه في اليمين. Alors d'abord نشوفو le pouvoir rotatoire des acides aminés. Des acides aminés, عندنا les énantiomères possèdent une activité optique, c'est-à-dire la propriété de dévier. عندهم la propriété انهم تيديفييو لينا la lumière polarisée. دونك إلا تيديرو لنا هما الديفياسيون ديال لا لوميير، دونك غادي نفرقو ما بين جوج. عندنا جوج ديال لي سونس ديال الديفياسيون، سوا يكون ديكستروجير اللي هو سونس بوزيتيف، ولا سونس نيجاتيف اللي هو ليفوجير. دونك سي لا روتاسيون سيفيكتوي دون لو سونس دي زيغوي ديال مونطر في لو سونس نيت ديال عقارب الساعة، دوران ديال عقارب الساعة. دونك اون دي كو لا موليكول راها ديكستروجير. دونك عندنا لا ديفياسيون تتم في لو سونس بوزيتيف. Si la rotation s'effectue dans le sens inverse des aiguilles d'une montre, le عكس عقارب الساعة، donc la molécule est l'évogure, donc عندنا ديك déviation في sens négatif. Alors d'abord غادي نمشيو نشوفو les propriétés spectrales. نشوفو d'abord coloration et absorption de la lumière. Les solutions des acides aminés sont incolores mais sont visibles en ultraviolet في لا لونغور دوند لاندا صغيرة من 230 نانومتر. Ils sont utiles pour repérer la présence des protéines. بحال كيما قلنا على التريبتوفان، راها من خلال التريبتوفان لابسوربونس ماكسيمال ديالها في 280. ها هو عندنا لو سبيكتر دابسوربونس ديالها ديال التريبتوفان في 280 نانومتر. قدرنا نديرو نحدو انه راه في هذيك لا موليكول وفي داك لو كومبوزون راه عندنا لي بروتين. نقدروا نديرو لا ميز اون ايفيدونس دي بروتين. الوغ هذا البرانسيپ، تكون عندنا سورس ليمينوز تدوز فا ترافيرسي واحد لو كيوف اللي تنحطوه في واحد لا ماشين اللي سميتها سبيكتروفوتومتر. هادو دي كيوف جينيرالمون كناخدو لو ديامتر ديالهم 1 سنتيمتر، يكونوا فيهم دو فاس، وحده ليس وحده غرانولي، وحده قاصحه شويه وحده ليس رطبه. خصنا ما نقيسوش هذيك لا فاس، هذوك لي دو فاس ليس، حيت من تماك تدوز لا لوميير كي فا ترافيرسي اي غتوقع على ديتيكسيون، وغادي نشوفو لابسوربونس ديال ديك لا سوليسيون. ماشي نخدم التيروزين لابسوربونس ماكسيمال ديالو تقريبا 278 نانومتر. هنا فينيل الانين لابسوربونس ماكسيمال ديالو 260 نانومتر. هو كي ابسوربي من هنا، كي ابسوربي هنا وهنا وهنا، ولكن الابسوربونس ماكسيمال ديال الفينيل الانين هنا 260 نانومتر سولون هاد لو سبيكتر اللي عندنا. لو سبيكتر كيكون لابسوربونس اون فونكسيون ديال لا لونغور دوند لاندا. دابا غادي نمشيو نشوفو ليونيزاسيون، c'est-à-dire l'effet des pH. عندنا لا فورم ديبولير، كتكون عندنا سوا اون ميليو اسيد
on accepte un proton H+ sur le groupe SO-, ou là en milieu alcalin, on perd un proton H+ du groupement NH3+, qui يعود لنا NH2. هذا إلا accepta SO-، إلا accepta واحد البروتون H+، غتعود COH. وإلا هذا نقص منه افتقد واحد البروتون، غتعود لنا لا فورم NH2. En allant de pH acide à pH très alcalin. Mais le pH acide, le pH alcalin, c'est-à-dire basique. Milieu basique. Mais le pH acide, le pH basique, l'évolution des charges peut être schématisée comme suit. خدينا بالنسبة إلى خدينا هاد لا فورم هادي، عندنا الجروب أمين NH3+، الجروب أمين الجروب كاربوكسيل COH le radical R et le carbone asymétrique carbone alpha. إلا مشينا من pH très acide à pH très alcalin، alors اللي غيتيونيزي لنا لا فورم ايونيزي اللي غتيونيزي لنا الأولى هي COH-، غتعود سو هاد لا فورم هادي CO-. هنا NH3+، CHR. هنا إلا مشينا من pH غادي نمشيو نطلعو في pH كنا pH أسيد، غادي نمشيو نطلعو باش pH بازيك، هادي راه ديجا ايونيزي، هادي ديجا ايونيزي، دونك هادي اللي غتيونيزي لنا NH3+ تعود سو فورم NH2. غادي تحيد منها واحد البروتون. هنا عندنا سو لا فورم ديال ان اسيد اميني، اسيد اميني، لا شارج ديالو عنده هنا بلوس، عنده لا شارج بلوس. الوغ غنمشيو لهاد لا فورم هادي، لا شارج عند اسيد اميني، اسيد اميني عنده لا شارج ديالو كيدير لا شارج نول، زيرو، عندنا بلوس موان زيرو. هنا نديرو اسيد اميني، لا شارج عندو هنا يكون عندو AA موان، حيت عندو لا شارج لونسومبل دي شارج كيساوي موان زان، كاينه هاد الموان هادي. الوغ لا فورم زويتيريون، هاد لا فورم زويتيريون هادي هي اللي كيكون هو لاسيد اميني اللي يكون عندو لا شارج نيت، لا شارج نيت ديالو كامله لونسومبل دي شارج نول كيساوي زيرو. دونك كيكون العدد ديال لي شارج، عدد ديال الشحنات الموجبه كيساوي عدد ديال الشحنات السالبه. لي شارج بوزيتيف تيساوي لو نومبر ديال لي شارج نيجاتيف. الوغ هنا فين تيحسبوا لو بي اش اي ديال لاسيد اميني، لو بي اش اي ديال ان اسيد اميني كيساوي، كنرمزو لي بي اش اي كيساوي لو ان دومي 1 sur 2 ديال بي كا ا اللي هنا، ديال لي بي كا ا كي le pH est égal le n demi des pKa qui entourent la forme zwitterienne. هذيك le pKa اللي هنا، le pKa 1 وهنا pKa 2. هاد pKa 1 ديال اش؟ هي ديال COH، حيت هي اللي تيونيزات لينا الاولى في pH اسيد. وهاد PKA 2 هي هي PKA ديال هاد لا فورم، وبين ديال هاد لو غروبمون امين اللي تيونيزا لنا في البي اش الكالين، بي اش بازيك. من بعد نشوفوها بالتفصيل هادشي. الوغ دابا نهضرو على البوان ايزو الكتريك اللي هو ترمزو ليه بي اش، كنسميوه حنا بي اش. Tous les acides aminés possèdent un point isoélectrique ou PI. PI égale pH pour lequel l'acide aminé en solution tamponnée a une charge nette. Il y a une charge nette nulle. Une charge nette nulle. Il y a la forme zwitterienne comme la somme des charges intramoléculaires est nulle. L'acide aminé apparaît à ce pH comme étant neutre. راه neutre. Ou vraiment neutre. L'ensemble des charges c'est 0. Alors qu'il a au moins deux charges intramoléculaires réalisant un zwitterion.
بحال دابا هادي الفورم زوتيريون حيت عندنا هنا شارج بلوس هنا شارج موان دونك l'ensemble des charges كيساوي صفر. Le zwitterion possède autant de charges positives que des charges négatives par soit le groupement carboxylique chargé négativement, soit par le groupement amine chargé positivement, ou les groupements ionisables de leur chaîne latérale, leur radical. Donc le radical c'est 0, هذا plus هذا moins, donc l'ensemble c'est 0. Plus 1 moins 1 هي 0. حيت parfois كون عندنا حتى هذا شارجي، هذا الراديكال هذا R شارجي، دونك l'ensemble ديال لي شارج اللي ما بين هذا وهذا وهذا تيساوي 0. مثلا الا خدينا واحد الراديكال اللي عنده لا شارج بلس 1، اش غادي تكون؟ بلس 1 plus 1 moins 1 هي plus 1 donc c'est pas une forme زويتيريون دونك راه ماشي ديك لا فورم زويتيريون اللي تنقلبو عليها دونك سوا تكون قبل الناس سوا تكون من بعد. دابا نشوفو كود دو تيتراسيون ديال لاسيد اميني مونو اميني اي مونو كاربوكسيليك. مثلا ارانين الراديكال ديالو كيساوي سي اش 3 في الراديكال عنده ان ميتيل سي اش 3. هنا الا مشينا درنا تيتراج باغ واحد سوليسيون اللي تحتوي على او اش مو باغ اكزومبل خدينا ان او اش ان بلس او اش مو دونك هنا في الزيرو يكون عندنا 100% ديال هاد لا فورم ا بلس يكون 100% de la forme acide aminé plus هنا هذا هو لو بي كا ديال سي او اش بي كا ديال سي او اش. دونك اش تكون عندنا هنا؟ دونك هنا تكون عندنا 50% ديال هاد ا بلس اللي كانت هنا 100% تكون هنا 50% ديالها و50% ديال هاد لا فورم اللي غتكون هنا. لا فورم اللي كاينه هنا هي لا فورم زويتيريون دونك ا زيرو دونك 50% هنا 50% ديال ا بلس 50% ديال ا بلس و 50% ديال ا زيرو. هنا غتكون فورم زويتيريون دونك في البي اش هذا هو البي اش اي. هنا تنحطو لو بي اش هنا 100% ديال ا زيرو دونك نمشيو هنا اش غادي يكون؟ هنا كان 100% ديال ا زيرو دونك هنا تكون 50% ديال ا زيرو وغتكون عندنا 50% ديال هاد الفوقاني اللي هو ا موان. دونك هنا عندنا 50% ديال ا زيرو 50% ديال ا موان وهنا 100% ديال 100% ديال هاد لا فورم ا موان حيت لونسومبل دي شارج هنا تيساوي موان ا موان. هذه نفسها هي معاودة مشروحة هنا داكشي اللي قلنا. Alors, ناخدو un récapitulatif. Le point isoélectrique, le PHI, le PHI, c'est le pH où un acide aminé se trouve dans sa forme neutre. هو اللي فين تيكون عندنا داك l'acide aminé في la forme neutre اللي حنا تنفهموها directement بلي charges, l'ensemble des charges تيساوي 0. À ce pH, l'acide aminé existe presque exclusivement sous la forme dipolaire. هنا في هاد l'acide aminé تيتواجد لينا sous la forme dipolaire. Donc à un pH supérieur au point isoélectrique, les acides aminés forment des anions. فواحد le pH كبر من داك le pHI. Les acides aminés forment des anions. تكون عندهم la charge moins. Au-dessus de ce pH critique, il fixe des protons existent à l'état de cation. تحت من هاد لو بي اش اللي هو لو بي اش كريتيك اللي هو لو بي اش اي الا خدينا واحد لو بي اش صغير من البي اش اي دونك لا فورم كتفيكسي هذيك لا فورم ديالهم تتفيكسي دي بروتون وغيتواجدنا سو فورم دي كاتيون. بحال هنا عندنا لو بي اش اي اللي هو 6 الا طلعنا بي اش خدينا مثلا هنا البي كا 2 9.7
كبر من البي اش اي، دونك راه سو فورم انيون. الا خدينا البي كا ان 2.3 صغر من البي اش اي، دونك راه سو فورم كاتيون. الوغ دابا غادي خصنا ناخدو شي تمرين اللي نحاولو نفهمو بيه هادشي، كيفاش نحسبو البي اش اي، وكيفاش نديرو لا كورب دو تيتراسيون. تيتراسيون سيتادير دوزاج، كورب دو دوزاج ديال واحد الاسيد امين. متنساوش ديرو ابوني و جيم اللي عجبتكم لا فيديو، تخليو دي كومونتير، سوا تحفيز ولا بانت لكم شي حاجه انا ارتكبنا شي خطأ، حاولوا تكتبوا لنا في لي كومونتير باش نحاولوا نصحوه. و بون كوراج ا توس et à toutes.